السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وما خوتي عاوتاني في فيديو جديد ان شاء الله. عاوتاني تعطي الخوت الحمام الماكلة. العزي راه كيما العادة ديما محيح هذاك. ونشوفو خوتي الذكورة دابا راه خارجين اخوتي من البيض، الذكورة خارجين من البيض كما قلت لكم، ونشوفوهم كاملين ان شاء الله الذكورة اللي عندي. اخوتي واحد الخبر اخوتي زويون، هو انا داك الهاجة ال réseau اخوتي كما تشوفوا راه في داك ال réseau راه كان تما معشش ليا اخوتي هذاك الصقر. وراه مشيت الصباح مشيت عند دوك الدراري قلت لهم اخوتي راه طلع حيد لي داك العش ديالو اللي تما حيدوا له كامل. كما قلت لكم اخوتي راه حيد له داكشي كامل، حيدهم لي راه ما طايرين الحمام. وما خوتي راه حيدوا العش ديالو لاحو تشكرو مسكين تا هو داك الدري الله يعمر ليه الدار، طلع مسكين تا الفوق لاح ليه العش ديالو. واحد الجويجه تاع الطير ديال البولو. المهم حنا راه طلقنا الحميمات ديالنا دابا كاملين اخوتي. هادوك راه طايرين هما جايين. هكا واش تعجبني اخوتي هاد النوع هذا راه الطيران ديالو اخوتي لا اله الا الله، الفراجه الخوت والله حتى الفراجه، شوف تبارك الله اللهم بارك. وي انا بلاتي انا جاي. وكما قلت لكم اخوتي راه طلقت اليوم الحمام كامل اخوتي، الذكورة خارجين دابا على البيض، لقيت الفرصة وانا نطلقهم كاملين. وصل مع الشميشه دابا الزغاليل كاملين خارجين اخوتي مع الشمس. هما كما تشوفوا هذا راه زغلول، وهذاك تا هو راه زغلول، هذا تا هو راه واقع زغلول. والله اخوتي اللهم بارك اخوتي. واش عمي الذكير هذا عزيز عليا مربي. وانا واحد الجويجه ديال البوله اخوتي راه هي العزي ها هو ما تيتعاتقش اخوتي. ها هو كلشي هاد النتوه هادي راه مفرده راه باغا طراهم. ايوا اخوتي راه عطيني وليد هذا، ها هو عطيني وليدات. ديك النتيوه ديال البولو راه مفرده راه باغي نبيعها هاديك، هضرت على واحد الفيديو. الشيخ حشكوف الشميشه الدري مربي الحمام تا هو تنبغي نصور تنجمعهم غير بالماكله، راه تيتجمعوا مع تيتفرقوا ما تلقى ما نصور. وتنتمنى اخوتي هاد الفيديوهات اللي تندير يكونوا تيعجبوكم الخوت. وكما قلت لكم اخوتي في اي فيديو تنقول لكم مرحبا، اللي بغى شي حاجة مرحبا بها الخوت. انا تندير هاد القناة تنبيع الحمام اخوتي.